مرحبا بك ولدي. الله يسلمك الحاج، الله يسلمك. الدخلة تاعك عزيزه علينا. بارك الله فيك. هذا papa de fiancée. Bonjour. نعم، شخصها. قالت لك bonjour، ça veut dire قالت لك كي راك داير. اه هايا بنتي، الله يستر عليك. قال لك ربي يحفظك والله يطول في الله عمرك. يستر عليك. هذه اختي عايشه في مارسي، حكمت لي كاع الاعمال تاعي، عندي l'hôtel تما، هي مقابلات وجاية. تبارك الله، تبارك الله. لا واه. تبارك الله، الله يزيدكم. ربي الله يحفظك. يزيدكم. ربي الله يحفظك. يزيدكم. الحاج، الحاج، الفايدة والحصول. واه. انا جيتك في الحسب والنسب. واه. راني جاي طالب بنتك شيماء. على بركة الله. دقيقه، شيماء، شيماء. Oui papa. هي هي شيماء، هذه هي شيماء بنتي. ما شاء الله، ما شاء الله. ايوه، ريحي بنتي، ريحي، اقعدي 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 اقعدي، اكتبي اكتبي تما، اكتبي. ما شاء الله، منورة منورة، الله يبارك. واه الحاج. الحاج، انا راني معول، راني معول باش نخطب. اسمح لي يا ولدي، اسمح لي، من حقنا نسقسوا عليك. واه. انت شكون، شا تخدم، شا عندك؟ شوف، انا ما نخدم ما والو. انا عندي ال ferme. عندي les hôtels، عندي لوزينات، عندي الورد، عندي الفلاحه، ما يخصني والو. الله يبارك. كنت كي الله يبارك. بصح الحاج عندي défaut واحد برك. يا ولدي كاع فينا défaut ات، شكون راه مسقم؟ الله يسلمك. ها والله ولدي défaut. انا الحاج كذاب.